اجي نوريكم احسن 5 اماكن سياحية في نواحي مدينة خنيفره. قبل ما نبداو كليكي على ديك فولو ويلا نبداو برقم 1، بحيرة اكلمام ازكزا او البحيرة الخضراء، من احسن البحيرات اللي كاينين في المغرب. بحيرة زوينة بزاف وفيها فين تخيم وفيها الامان، كتبعد على مدينة خنيفره غير ب 30 كيلومتر. رقم 2، اكلمامين او نظارات الاطلس، فيها اماكن مجهزة للتخييم ورائعة والاجواء فيها خلابة، وكتبعد على مدينة خنيفره غير ب 44 كيلومتر. رقم 3، عيون ام الربيع او منابع ام الربيع، من احسن الاماكن السياحية في المغرب، فيها 47 عين، 7 مالحين و40 حلوين، وغادي تلقوا فيها الكرا وفيها فين تخيموا، والاجواء كيكونوا فيها زوينين ديال بصح، وناسها الله يعمرها دار، وكتبعد على مدينة خنيفره غير ب 46 كيلومتر. رقم 4، بحيرة ويوان او قلب الاطلس، من احسن البحيرات اللي كاينين في المغرب، فيها 4 الفصول، وقت ما مشيتي غادي تلقاها ناضيه ديال بصح، فيها اماكن مجهزة للتخييم والاجواء فيها خرافية، وكتبعد على مدينة خنيفره غير ب 60 كيلومتر. رقم 5، زاوية افران.